هاي الحكاية كيفاش؟ قال لي انا فما شكون تحايل عليا باش نقرا لبرا، عطيته 9 ملايين وبعدكش ما ذاب ما حبش يرجعهم لي وطلعت حكايته فارغة ماهوش يخرجني معناها. قال تعاركت معاه كل شيء، رجع اخي كلمت المكتب نتاعكم. قال لي اخي كلمتني انت؟ قلت له لحظة لحظة، قلت له ذي اول ما عملت المكتب الشرات. قال لي اي من الاول بكل. قال لي يا اخي انت قلت لي عندك ما يثبت لي عطيته 9 ملايين. قلت له يا اخي انا ايش قلت؟ يا اخي وقال لي لهنا في الحاضر معناتها كل مرة ضربه ماضي ضربه حاضر. قال لي قلت لك ما عنديش ما يثبت، اما راو بالرسمي سلفته 9 ملايين وراو قالبني فيهم. يحكي لي توا معناتها. قال لي يا اخي انت قلت لي كلمة في التليفون سجله واحكي معاه عادي، juste خليه يقول في وسط الكلام اللي هو فما موضوع 9 ملايين. قال لي يا اخي هذاك انا شو عملت؟ كلمته وقلت له كيفاش توا ولا خلفوا الموضوع ودرا شنو وراني مستحقهم، والاخر يقول له 9 ملايين تو نجيبهم لك معناها ما هارب عليك ورا والله ما دخلت لي فلوس تو كي تدخل لي فلوس نعطيك. والاخر يقول له oui قداش الفلوس دخلوا لك؟ يقول له ما يوصلوش 9 ملايين. قعد ديما يجبد له في فاز 9 ملايين في وسط ال contexte. عمل كيما انا قلت له. بعد هزك التسجيلات هذيك مشى بها العدل المنافس وصار ضغط كبير وبعدك فلوسه رجعت له، رجعوا له 9 ملايين. قلت له في الاخر رجعوا؟ قال لي بالطبيعة رجعوا. قلت له والله صحة والله راجل.